طلع شغله ترند على تيك توك، صار هجوم علينا كلنا، ما بعرف ليش. بس anyways بدي احكي شغله، اكيد هلا حشوف حالي على التيك توك، شوف زعيله ما زعيله مدري شو. نحن ما بنتضايق لو نشوف هالشغلات، بالعكس بضحك كثير وببسط كثير، لانه بشوف مثلا قديش مثلا ناس بتكرهنا مقهورين. يعني الحمد لله عايشين احلى حياة من جوا ومن برا. فوالله اقسم بالله كل ما بنشوف مثلا تيك توكاي انا وشهد او شيء مثلا عم تمسخروا على ال influencers على كلهم، ما بعرف صار حمله هجوم علينا على كلهم، ما بعرف ليش. بضحك يعني بشوف. هاي مو حمله، هاي فئة صغيرة. فئة صغيرة يعني، الحكي طبعا مو للكل، بموت فيكم انا، بس في هدول عرفوا حالهم يعني على التيك توك. صاروا يجيبوا تفاعل فكيفوا على الشغلة، مش موضوع كره ولا حب، بس لقوا انه في عليها تفاعل، عرفت كيف؟ نازلين بالكل يعني. بس حابين لكم انه اقسم بالله والله العظيم ما بننزعج ابدا وبنضحك كثير يعني. ف بنشوف شلون عايشين، شو عنا، بنشوف اخلاقنا، بنشوف الحمد لله الف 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 الحمد لله نحن عائلة كلياتنا مع بعض، يعني قد بنحب بعض، فالف الحمد لله عبالكم عايشين منيح من جوا ومنيح من برا. فكل ما بتنزلوا شغله حموت ضحك، حاضحك كثير. وانا بعرف هلا حشوف حالي على التيك توك متحمس، حشوف شو حتحكوا شو ما حتحكوا. متحمس يا اكيد حيحكوا على الكاوبوي تبعك انه يا شوفوا انا cute كتكوته كتكوته بحمي حالي من لا لا cute وكتكوته وبموت فيها وبعشقها. واي بنت مثلا يمكن عم تحضر ال story هذا اكيد بتحب انه يجي حدا يحبها ويعشقها، فمو غلط. Anyways keep going، عم نضحك كثير، عم نشوف القهر تبعكم، وهالقهر it push us more. يعني هلا بيحكوا انه عم بيحكي انجليزي بيدفعنا اكثر نحقق اكثر ونعمل اكثر. Okay شو يا زعيلتي يا حلوة يا صغنونتي يا انت.